السلام عليكم. نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله حول شرح les propriétés de divisibilité dans Z. يعني اللي ما تفرجش في الفيديو الأول ديال لا ديفينيسيون ديال لا ديفيزيبيليتي دون Z يحاول يتفرج فيه باش يحاول يفهمنا في هذا الفيديو إن شاء الله. دونك دابا غنديرو لي بروبريتي دو ديفيزيبيليتي دون زيد. يعني عندنا جوج تقريبا ديال لي بروبريتي فوندامونتال ديال لا ديفيزيبيليتي. يعني ملي كنقول ان ا ديفيز بي شنو هما لي بروبريتي ديال لا ديفيزيبيليتي ا ديفيز بي. دونك لا بروبريتي الاولى ديال لا ديفيزيبيليتي ان لا ديفيزيبيليتي اي ترانزيتيف. ترانزيتيف يعني متعدية. ترانزيتيفيتي ترانزيتيف أن لا ديفيزيبيليتي اي ترانزيتيف. شنو هي المعنى ديال لا ترانزيتيفيتي ديال لا ديفيزيبيليتي؟ يعني خاصنا نهزو واحد ا اي بي سي appartenant Z. راه خدامين لا ديفيزيبيليتي دون زي، خاصنا نعزلو المومبر كلشي دون زي. دونك سي A divise B و B divise C. alors اشنو تعطينا هنا؟ عندنا A divise B و B divise C. دونك عندنا A divise C. دونك عندنا A divise C. دونك هذه هي لا ترانزيتيفيتي. دونك المعنى ديال لا ترانزيتيفيتي ديال لا ديفيزيبيليتي هي هادي. إلا هزينا واحد جوج ثلاثة الأعداد أ و بي سي أبارتينا زد، هزينا سي أ ديفيز بي بي ديفيز سي ديريكتومون أن أ ديفيز سي. دونك غندير واحد ديمونستراسيون لهاد البروبريتي هادي. دونك اش غنبينو دابا حنا؟ غنبينو أن أ ديفيز سي، يعني سيتادير خاصنا واحد ليكزيستونس ديال واحد كا ابارتينا زد تيل كو ان هاد سي هادي كتساوي ا فوا كا. دونك هادشي اللي خاصنا ديمونطريو، هادشي اللي خاصنا نوصلو في الاخر. دونك غنطلقو من المعطيات ديالنا عندنا ا ديفيز بي، سيتادير ان il existe واحد كا ان كاين في الزد تيل كو ان هاد بي. المعنى ديال لا ديفيزيبيليتي ان ا فوا كا ان ياك، وعندنا بي ديفيز سي. بي ديفيز سي المعنى ان il existe واحد كا دو تي ابارتيان الزد تيل كو ان هاد سي هادي كتساوي بي فوا كا دو. دونك غندير واحد ميلونج بين هادي وهادي. دونك هنا كاينه بي كاينه بي، غنحاول نعوض بي في الثانيه، غنعوض بي في سي. دونك سي كتساوي بي اللي هو ا فوا كا ان ضرب كا دو. كنعرفو حنا ان جودا لو برودوي دو دو نومبر ابارتيان زد راه غير دون زي. يعني هذا غنسميو واحد العدد كا ياك ابارتيان زي. دونك ان ا كتساوي فوا كا. دونك هذا هو الهدف ديالنا، هو سي كتساوي ا فوا كا. دونك بالاخر ان ا ديفيز سي. دونك راه بينا لا ترانزيتيفيتي ديال لا ديفيزيبيليتي دون زيد. دونك غنديرو شي اكزومبل باش نحاول نفهمو هاد لا بروبريتي الاولى. يعني دابا هزينا 10 ديفيز
30 و30 ديفيز 60 ديريكتومون أن 10 راه ديفيز 60. علاش؟ أن 60 كتساوي 6 ضارب 10 ديريكتومون. ليكزومبل الآخر هزينا جوج ديفيز ناقص 6 ناقص 6 ديفيز 12 ديريكتومون أن 6 ديفيز 12 6 جوج ديفيز 12 حيتاش دابا أن 12 كتساوي جوج ضرب 6 و 6 أبارتيانا الزيت. دونك هادي هي المعنى ديال لا ديفيزيبيليتي دون زيت، لا ترانزيتيفيتي ديال لا ديفيزيبيليتي دون الزيت. يعني غنمشيو لا بروبريتي الثانية، لا دوزيام بروبريتي. اشنا هي لا دوزيام بروبريتي؟ لا دوزيام بروبريتي هي لا كومبينيزون لينيير. دوزيام هي لا كومبينيزون لينيير. سيتادير شنو هي لا كومبينيزون لينيير؟ المعنى في لا ديفيزيبيليتي. لا ديفيزيبيليتي خاصنا واحد ثلاثة الأعداد أ و بي و سي أبارتينا الزيد، خدامين في الزيد توجور. يعني سي إلا كان أ ديفيز بي، و إلا كان هاد أ ديفيز واحد العدد آخر سي، ألوغ ديريكتومون أن هاد أ راه ديفيز لا كومبينيزون لينيير بين بي و سي. أن أ ديفيز واحد لا كومبينيزون لينيير ان فواحد بي بلس ام فواحد سي، بحيث يكون أن ان و ام أبارتينا الزيد. ان و ام أبارتينا الزيد توجور، راه إسونسيال هادي. ان و ام أبارتينا الزيد و أ و بي و سي أبارتينا الزيد توجور. دونك هادي هي المعنى ديال لا كومبينيزون لينيير في لا ديفيزيبيليتي دون الزيت. كيقول لك لا كومبينيزون لينيير دون لا ديفيزيبيليتي هي هادي. يعني غندير واحد ديمونستراسيون اللي غنشوفو واش هادي صحيحة ولا ما صحيحاش. دونك ديمونستراسيون ديالنا اشنو غنبينو؟ غنبينو ان ا ديفيز ان فوا بي بلس ام فوا سي، سيتادير ان il existe واحد ال كاين في الزيت تيلكو ان هادي كتساوي ال فوا ا، يعني ان فوا بي بلس ام فوا سي كتساوي ال فوا ا. هذا هو الهدف ديالنا اللي خاصنا نبينو. دونك غننطلقو من المعطيات ديالنا. المعطيات هما هادو ا ديفيز بي، يعني il existe واحد كأن appartient à Z tel que أن B كتساوي A fois كأن. A divise C c'est-à-dire أن il existe واحد K2 appartient à Z tel que أن C كتساوي A فوا كأن. دونك إلا كتشوفو دابا هادي ها بي ها بي و سي. دونك هادشي كلشي غادي يخولنا أن غادي يكون واحد اكزيستونس ديال واحد ال اللي كيساوي ام فوا واحد كأن زائد ان فوا واحد كدو. هاد كأن هي هادي، كدو هي هادي، دو هنا ياك. أبارتينا
Z tel que أن N fois B plus M fois C كتساوي هاد L fois C. دونك اللي غادي يعطي لينا لا ديفيزيبيليتي اللي غادي يعطينا أن A divise N fois B plus M fois C. دونك احنا بينا لا بروبريتي ديالنا ديال لا كومبينيزون لينيير. دونك غنحاول ندير واحد لي زيكزامبل اللي غادي نشوفو بعينينا واش تقريبا هادشي واش باين ولا ما باينش. لي زيكزامبل دابا هزينا واحد 3 ديفيز 12 و 3 ديفيز 9. واش كاينين شي اعداد ام و ان تلك ان 3 خاص يكون ديفيز واحد ان فوا 12 زائد ام فوا 9. دونك واش نشوفو دابا نهزو حالة الا كانت ان كتساوي ام و كتساوي الزيرو واش غتعطينا؟ دونك غتعطينا ان 3 ديفيز زيرو. حنا كنعرفو ان اي عدد راه ديفيز زيرو، هادي صحيحة فري. هز انت ان كتساوي ام كتساوي واحد، دونك راه 3 ديفيز 12 زائد 9 هي 21، راه صحيحة. علاش 21 كتساوي 3 ضارب 7. دونك هز كيلكو سوا ام ديفيرونت ان، اي عدد هزيتيه ديفيرونت ام راه هادي صحيحة توجور. هز ليك كيما بغيتي، عوضها هنا غتلقى لنا 3 ديفيز هذاك العدد اللي هزيتي اللي عطيتي ان 12 زائد هذاك العدد اللي عطيتي اي عدد عطيتي الام ضارب 9 راه غادي تكون صحيحة. دونك هادي هما لو بروبريتي ديال لا ديفيزيبيليتي. دونك بعد انتهاء هذا الفيديو ان شاء الله الفيديوهات الجايه ان شاء الله غنحاول نطرق ديال هذيك لا ديفيزيون اوكليديان وغنشوف لا كونغريونس هذيك ديال الحسابيات ديال اسم الترديد. ان شاء الله نحاول نشوفوا هذاك الشيء في الفيديوهات الجايه ان شاء الله، ونتمنى تستافدوا معنا ان شاء الله.